السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير دايما يا رب. النهارده هتكلم معاكم عن شاشتين من شاشات ال جي من فئه النانو سيل، وهما النانو 75 والنانو 80. والشاشتين دول من موديلات 2021. وموديل النانو 75 بي في اي متوفر عالميا بست مقاسات من 43 بوصه ل 86 بوصه، ومتوفر في مصر بنفس المقاسات ما عدا 43 بوصه بس مش بينزل مصر. وسعر مقاس ال 55 بوصة 12500 جنيه أو 3700 ريال سعودي أو $700 أمريكي. أما موديل النانو 80 بي في اي متوفر عالميا بأربع مقاسات من 49 بوصة لل 75 بوصة، ومتوفر في مصر بمقاسين فقط وهما ال 55 وال 65 بوصة. وسعر مقاس ال 55 بوصة 14000 جنيه أو 4000 ريال سعودي أو $730 أمريكي، يعني فرق السعر بينهم 1500 جنيه. وطبعا الأسعار بتكون وقت نشر الفيديو وبتختلف من تاجر لتاجر حسب العروض المختلفة على الشاشة، فحاول دايما إنك توصل لاحسن سعر. وخد بالك ان في موديل تاني برضو اسمه النانو 80، ولكن ده موديل السنه اللي فاتت، وهتلاقي ان رقم الموديل الكامل بتاعه هو نانو 80 في ان اي مش في بي اي زي موديل السنه دي. بس قبل ما اجاوبك على سؤال اي شاشه فيهم الافضل او هل اذا كانت النانو 80 تستاهل فعلا ال 1500 جنيه زياده اللي هتدفعهم فيها ولا لا، يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. وهبتدي المقارنة بالتصميم الخارجي للشاشتين اللي شكلهم زي بعض على مستوى البيزلز أو الحواف الخارجية الرفيعة اللي بتدي للشاشة شكل أنيق وعصري، لكن الاختلاف بينهم في شكل الستاند أو رجول الشاشة اللي بتتميز في النانو 80 على النانو 75 بإن فيها مكان لتنظيم الكابلات، بالإضافة لإنك تقدر تغير مكان الرجول وتقربهم من بعض شوية. والموضوع ده هتستفيد منه في انك تقدر تحط الشاشة على ترابيزة عرضها اقل شوية من عرض الشاشة لو انت مثلا كان عندك ترابيزة كنت جايبها لشاشة صغيرة قبل كده. لو بصيت على ظهر الشاشة هتلاحظ برضو الاختلاف في شكل الظهر في مكان مداخل الوصلات، وهتلاقي في ظهر النانو 80 المكان التاني لتركيب ستاند الشاشة. بالنسبة لمداخل الوصلات فالنانو 80 بتتميز على نانو 75 بان كل المداخل فيها مداخل جانبية، على عكس النانو 75 اللي لسه فيها بعض المداخل في ظهر الشاشة. وطبعا المداخل الجانبية بتكون اسهل في الاستخدام من المداخل اللي في ظهر الشاشه، بالاخص اذا كنت معلق الشاشه على الحيطه، لان طبعا الشاشه بتبقى لازقه في الحيطه قوي وبيبقى صعب شويه انك تشد الكابلات اللي في ظهر الشاشه اذا كان عندك اكتر من جهاز وبتحتاج انك تعمل الموضوع ده كتير. وكمان النانو 80 بتتميز على النانو 75 بان فيها اربع مداخل اتش دي ام اي 2 مش 3 مداخل بس زي النانو 75. بعد كده الشاشتين زي بعض، تاني مدخل في مداخل ال HDMI بيكون هو المدخل الاي ارك، فهيساعدك في انك تسمع الصوت الدولبي اتموس بجودته الكامله لو موصل الشاشه بدي في دي بلاير او باكس بوكس سيريس اكس مثلا. والشاشتين فيهم مدخلين يو اس بي ومدخل تلفزيون ارضي ديجيتال ومدخل تلفزيون ارضي انالوج ومدخل كابل لان للانترنت ومخرج صوت بصري اوبتيكال، لكن مدخل الاوديو فيديو او الكومبوزيت ان اتشال من كل موديلات 2021 في شاشات ال جي. فلو عندك اي اجهزه قديمه كنت بتوصلهم على الشاشه بوصله الاوديو فيديو فمش هتقدر انك توصلهم على الشاشه دي، وهتحتاج انك تشتري كونفرتور يحول لك من وصله الاوديو فيديو لمدخل الاتش دي ام اي. لكن الشاشتين بيدعموا الواي فاي 2.4 و5 جيجا هرتز وبلوتوث 5. بالنسبه لجوده الصوت فالشاشتين زي بعض بنظام صوتي 2 قناه بقوه 20 واط، فمفيش فرق بينهم في جوده الصوت، وهم صوتهم كويس بشكل عام ولكنه مش الافضل، فتقدر انك تشتري معاهم ساوند بار علشان تعيش تجربه مشاهده احسن. وممكن برضو تشوف فيديوهات مراجعه الساوند بار اللي هسيبها لك في اول تعليق. طبعا الشاشتين باحدث اصدار من نظام تشغيل ويب او اس اصدار 6 اللي تصميم واجهه المستخدم فيه اتغير كليا عن الشكل المعروف للويب او اس اللي بيكون عباره عن شريط الادوات اللي بيظهر في الجزء السفلي من الشاشه لشكل جديد تماما بيملى الشاشه كلها وبيكون اشبه بنظام تشغيل جوجل تي في. والهدف من التصميم الجديد انه يسهل عليك اكتر الوصول للمحتوى المفضل ليك بشكل اسرع ومنظم اكتر. بالاضافه لخاصيه مهمه للجيمرز مش موجوده في اصدارات الويب او اس القديمه، وهي الجيم اوبتمايزر اللي بيجمع لك فيه كل المعلومات المهمة الخاصة بالجيم اللي بتلعبه وكان صعب الوصول ليها قبل كده، زي عدد الفريمات في الثانية او انك تظبط جودة الصورة حسب طبيعة كل جيم بتلعبه. وفي الموديلات الاعلى زي النانو 86 والاوليد السي 1 بتقدر من خلال الجيم اوبتمايزر انك تفتح وتقفل الفي ار ار او الفري سينك. ولو انت من مستخدمين اجهزة ابل فالشاشتين بيدعموا الاير بلاي 2، وده بالاضافة لان الشاشتين بيجوا بالريموت الماجيك الجديد اللي تصميمه بقى ارق شوية من الريموت القديم، ووزنه بقى اخف وشكل السكرول ويل اتغير، بالاضافه لزراير جديده مخصصه للاوامر الصوتيه لجوجل اسيستنت وامازون اليكسا ما كانتش موجوده في الريموت القديم. بس هم لسه مش شغالين في مصر حاليا ومفترض ان هم يشتغلوا قريب، ولكن ما تقلقش لسه تقدر تستخدم الاوامر الصوتيه باللغه العربيه من خلال الاوامر الصوتيه الخاصه بال جي مش جوجل اسيستنت او امازون اليكسا عن طريق استخدام الزرار اللي عليه علامه المايك في الريموت من فوق. ولو بتفكر تستخدم الشاشتين دول مع الجيمنج كونسولز زي بلاي ستيشن 5 واكس بوكس سيريس اكس فالشاشتين بمعدل تحديث
60 هرتز ومدخل اتش دي ام اي 2، وهم يعتبروا حل اقتصادي اكتر وارخص سعرا من الشاشات ال 120 هرتز ومدخل اتش دي ام اي 2.1. لكن طبيعه لعبك وطبيعه الجيمز اللي بتلعبها هي اللي هتحدد لك برضو اذا كانت الشاشات دي مناسبه ليك ولا لا. لكن على اي حال فالشاشتين بيدعموا ال ALLM وال HGIG مود، لكن لا يدعموا ال VRR او الفري سينك. ولو مش عارف معنى المصطلحات دي تقدر انك تتفرج على فيديو افضل شاشات البلاي ستيشن 5 من الفئة الاقتصادية، هتلاقي فيه شرح لكل المصطلحات دي بالتفصيل. اما بالنسبة لجودة الصورة فطبعا الشاشتين بدقة 4K وبتكنولوجي النانو سيل، والتكنولوجي دي عبارة عن فلتر من الحبيبات الصغيرة جدا بحجم النانوميتر بيتم اضافته لمجموعة الفلاتر اللي موجودة في الشاشة، ووظيفته انه يوسع الطفل اللوني ويزود تركيز الالوان علشان توصل لك صورة اكتر واقعية من الشاشات التقليدية. والشاشتين بيدعموا تكنولوجي ال HDR10 Pro، لكن لا يدعموا الدولبي فيجن، والدولبي فيجن هتلاقيه متوفر في الفئة الأعلى من شاشات النانو سيل زي النانو 86 والنانو 90. والشاشتين بنفس المعالج الجديد ال A5AI بروسيسور 4K اللي بيقدم لك أداء أفضل في الأب سكيلينج، يعني قدرته بتكون أعلى في تكبير المحتوى اللي دقته أقل من 4K، زي المحتوى اللي بتتفرج عليه من أغلب قنوات القمر الصناعي اللي بتكون بدقة HD أو Full HD. فالمعالج الجديد بتكون نتيجته أحسن كجودة ألوان وكنويز أو ضوضاء أقل في الصورة من المعالج المستخدم في نفس الفئة دي من شاشات السنة اللي فاتت. لكن لو بتتفرج على محتوى 4K حقيقي فممكن ما تلاحظش فرق جامد قوي بين شاشات السنة اللي فاتت وشاشات السنة دي. لكن الفروق الجوهرية بين موديلين النانو 75 والنانو 80 على مستوى جودة الصورة ان النانو 75 بتكون بنظام الإضاءة الخلفية الدايركت ليد، يعني إضاءة مباشرة، فبيكون الليد اللي بينور الشاشة في الظهر. اما النانو 80 بتكون ايدجلت، يعني الاضاءه في حواف الشاشه مش في الظهر. مفترض انك لو بتقارن شاشتين دايركت ليت وايدجلت فالدايركت ليت بيدي جوده صوره افضل من الايدجلت، لكن النانو 80 زودوا فيها مع الايدجلت خاصيه اللوكال ديمينج، اللي زي ما انت شايف في الصوره اللي قدامك. خاصيه اللوكال ديمينج بتخلي الشاشه تتحكم في اضاءه المشاهد المعروضه عليها بشكل افضل عن طريق انها تنور اجزاء معينه من نور الشاشه بدل ما تنور نور الشاشه بشكل كامل في الشاشات اللي ما فيهاش لوكال ديمينج. فبالتالي بتدي لك كونتراست احسن وعمق اكتر للصوره مع درجات اسود اشد عمقا من الشاشات الدايركت ليت بدون لوكال ديمينج. ومع الايدج ليت واللوكال ديمينج فالنانو 80 مزوده بخاصيه الالترا لوميننس اللي بتزود من شده سطوع اضاءتها عن النانو 75، وبالتالي بتوفر لك تجربه مشاهده افضل مع محتوى ال HDR اللي بيحب الشاشات اللي اضاءتها قويه، وكمان قدره اعلى على التغلب على انعكاسات النور اللي بتكون جايه على الشاشه من مصادر النور الخارجيه زي الشبابيك الكبيره، او لو انت مضلم نور الصاله وفاتح اباجوره ونورها عاكس على الشاشه مثلا، فكل الشاشه من نورها بيكون اقوى كل ما بتتغلب اكتر على الانعكاسات اللي زي كده. ولكن الفرق مش رهيب قوي في قوه الاضاءه بين الشاشتين، يعني تقدر تقول ان البيك برايتنس في النانو 80 في حدود ال 450 ل 480 نتس، وفي النانو 75 في حدود ال 350 لل 380 نتس. يبقى انت كده عرفت ان النانو 80 افضل من النانو 75 لان فيها مدخل HDMI زياده وتقدر انك تتحكم في الستاند بتاعها بالاضافه لخاصيه اللوكال ديمينج والالترا لوميننس. فلو انت بتختار بين الشاشتين وميزانيتك تسمح انك تدفع ال 1500 جنيه زياده فرشح لك طبعا النانو 80. لكن لو انت ميزانيتك محدوده شويه ومش هتقدر تشتري غير النانو 75 فالقرار هيكون قرارك، ولكن انا في رايي الشخصي انزل للفئه الاقل زي اليو بي 81 لانها في رايي افضل منها كقيمه مقابل سعر. اما اذا كنت بتسال عن الشاشتين اذا كانت في اي بانل ولا اي بي اس بانل، اللي بالتاكيد هيكون ليه تاثير على جوده الصوره، ولكن هيكون التاثير الطبيعي او الفرق الطبيعي ما بين شاشات الفي اي بانل والاي بي اس بانل اللي اتكلمت عنه كتير جدا في فيديوهات فاتت قبل كده. فالموضوع ده خليته للاخر لان في لخبطه شويه عند ال جي السنه دي في موديل النانو 75 تحديدا، لان ال جي دايما بتكون شاشاتها اي بي اس بانل ما عدا مقاس ال 50 بوصه بيكون في اي بانل. لكن اللي حاصل دلوقتي في موديل النانو 75 ان مقاس ال 75 بوصه وال 65 بوصه في اي بانل، لكن مقاس ال 50 وال 55 بوصه موجود منه في اي بانل واي بي اس بانل. ودي حاجه ما شفتهاش قبل كده بصراحه، ان نفس المقاس يكون موجود منه نوعين بانل مختلفين. والكلام ده عكس الكلام اللي ممكن تسمعه من بعض القنوات هنا على اليوتيوب اللي بتقول ان مقاس ال 50 بوصه بس هو اللي اي بي اس بانل، او ان مقاس ال 50 بوصه بس هو اللي في اي بانل. والسبب في اللخبطه دي من وجهه نظري المتواضعه ان نتيجه للي حصل في العالم بسبب الكوفيد 19 وتاثيره على المصانع، حصل شورتج في البانلز بتاعه الاي بي اس على مستوى العالم. يعني المصانع ما عندهاش العدد الكافي من الاي بي اس بانل لشاتهم، وبالتالي البانلز الاي بي اس اللي موجوده عند ال جي هتحطها الاول في الموديلات اللي من الفئات الاعلى والاغلى سعرا، وبعدين الموديلات الارخص اللي ممكن تستخدم فيها الفي اي بانل علشان تمشي الشغل عندها لحد ما يجي لها اي بي اس بانل. ولذلك في موديل النانو 75 اصبح موجود منه باتشين، باتش الفي اي بانل وباتش الاي بي اس بانل.
وللاسف انك لو حاولت تعرف من موقع ال جي الرسمي معلومه زي كده فهتتوه اكتر ومش هتوصل لاي حاجه، لانهم كاتبين نوع البانل بطريقه مبهمه جدا. وحاولت كتير ان اجرب كمشتري عادي مش كمراجع اني اعرف من الموقع الرسمي ل جي نوع البانل، فتهت اكتر بصراحه، زي الامثله اللي قدامك دلوقتي اللي مش بتحدد بشكل واضح اي مقاس هو اللي في اي بانل او اي بي اس بانل. ولو حاولت انك تستخدم خاصيه المقارنه اللي حاطينها في الموقع هتتوه اكتر واكتر، لانك هتلاقي شرطه ظاهره قدامك قدام مميزات كتير في الشاشه ما بتبقاش فاهم منها هل هي الحاجات دي مش موجوده في الشاشه ولا الحاجات دي موجوده. وانا عن نفسي لما بشوف الشرطه دي بقول الخاصيه دي مش موجوده، لكن لما بفتح صفحه الشاشه نفسها بلاقيها موجوده. فيا ريت بجد لو حد من ال جي بيشوف الفيديو ده، فعايز اقول لكم يا جماعه ان انا فعلا بحب منتجاتكم، ولكن انتوا عندكم مشكله في الموقع بتاعكم في الخاصيه بتاعه المقارنه وفي المعلومات المتعلقه بنوع البانل بتاعه الشاشه. فيا ريت تصلحوا الحاجات دي يا تشيلوها خالص يكون احسن. ولكن بعد وقت كبير من البحث ورا الموضوع ده كان سبب في ان انا ما اعملش الفيديو ده من شهرين او 3 شهور، لاني مش عايز اقول لكم معلومه تكون غلط، لان الموضوع بالنسبه لي برضو مش ان انا عايز انزل فيديو واعمل مشاهدات وخلاص. فقدرت اعرف انك كمستخدم مفيش قدامك وسيله تعرف منها غير رقم الموديل الكامل اللي بيكون مكتوب على كرتونه الشاشه نفسها. بمعنى ان النانو 75 الباتش او الموديلات الفي بانل هتلاقيها مكتوبه زي اللي قدامك دلوقتي. 75 اللي في الاول دي بتبقى المقاس بتاع الشاشه، وبعديها نانو 75 في بي اي ده الموديل بتاع الشاشه اللي بتلاقيه موجود في كل مكان او بتلاقيه موجود في الموقع الرسمي بتاع ال جي نفسه. وبعد كده دوت بي اف يو اف دبليو ال، وهي دي السيكريت اللي في الموضوع او بقيه الرقم بتاع الموديل اللي مش هتلاقيه مكتوب غير على الكرتونه، وده اللي هيحدد لك اذا كانت الشاشه في اي بانل ولا اي بي اس بانل. فالموديل بتاع النانو 75 ده في اي بانل، وهكتب لك دلوقتي بقيه الموديلات الفي اي بانل. زي موديل ال 65 بوصه هتلاقيه مكتوب 65 نانو 75 في بي اي دوت بي اف يو اف ال دبليو اي، ده برضو في اي بانل. بالنسبه لمقاس ال 55 بوصه هتلاقيه مكتوب 55 نانو 75 في بي اي دوت بي اف يو سي ال دبليو اي، ده برضو في اي بانل. وبالنسبه لمقاس ال 50 بوصه هتلاقيه مكتوب 50 نانو 75 في بي اي دوت بي اف يو اس ال دبليو اي، وده برضو في اي بانل. اما الموديلات الاي بي اس بانل فهتلاقي الموديل ال 55 بوصه مكتوب 55 نانو 75 في بي اي دوت بي اف يو واي ال دبليو اي، وده الاي بي اس بانل. وموديل ال 50 بوصه هتلاقيه مكتوب 50 نانو 75 في بي اي دوت بي اف يو واي ال دبليو اي، وده برضو اي بي اس بانل. فهتلاحظ ان الموديلات الاي بي اس بانل فيها دايما حرف الواي. اما بالنسبه لموديل النانو 80 فحسب معلوماتي ان المقاسين الموجودين في مصر حاليا ال 55 وال 65 بوصه هم اي بي اس بانل، وطبعا لو جدت اي معلومات بخصوص الموضوع ده هقول لكم عليها. اتمنى الفيديو يكون افادك فعلا، ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي قدامك. وكالعاده يا ريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.